تسوقني عيون الشهداء المعلقة صورهم في بوابات المدن. هاي الجملة تحسينها وحدها رواية. نفسي بأني نخلة عراقية. جميل هذا التعبير. ثكلى بوطن. كيف شكلت المدينة هويتك؟ من وجع أمي، بدأت الكتابة من حزن أمي. أي تعبير عن الذات، أنه أن تكتب عن الرجل هذا شيء معيب. ست دلة الشرقاط ماذا تعني لك؟ أنا مدانة لها ابتداء من الاسم ونهاية بدمي، يعني حصدت، حشيت، حلبت، ما أدري، هذا كلهن سويته. والخروج من هذا البيئة وقالت اليوم أني امرأة حرة، اليوم أني كاتبة. قولي هذا اللي تكتبينه إنشاء، يعني هو مو رواية أو شيء، أنا أحترم آرائهم. تحسين إنه صوت الشرقاط اليوم موجود في الاتحاد ست دلة؟ يعني وبقوة موجود. جيد. يعني هو جرح، بس إحنا نكابر نقول أكو أمل. شنو الوجع اللي حاولت استفراغه من خلال روايتك؟ هل خف الألم بعد الكتابة لو بعده مستمر؟ الشيء اللي يوجعك وتكتب عنه الطيب من عنده. لو ما كنتي كاتبة شنو ممكن تكونين؟ إعلامية. كلمة الحق أقوى من كل شيء، مو بس من التقاليد. القهوة لو الشاي؟ أنا دلة. خلاص. كده حبيت.